الطرف الآخر الجانب الأمريكي من Detroit River، نحن الآن في الجانب الكندي. هذا هو الوضع. هذا في ship كبيرة اسمها Big Lift عم بتمر مثل ما انتم شايفين. وهذا السيد عمار، ها شايفين. Wow، شوفوا.